ما عندك كلمة، يا قلبي نسيتك عدرفة شباك، ولهاك المشتاق رح ودي نسمي دمعاتي سقيتك وبسافر بلاك. بحلف لك يا وراق ما عندك كلمة، يا قلبي نسيتك عدرفة شباك، ولهاك المشتاق رح ودي نسمي دمعاتي سقيتك وبسافر بلاك. بكتب القلب نحصد الأيام، والماضي صور تسكن بالخيال. يا كل الحب يا كل الغرام، خيالات العمر عم تشرق بالبال. بحلف لك يا دروب تنساك يا عيوني، سرقيني من الناس وردي عمر سنين، نهداتي بقلوب يمكن نسيوني، ويصير الياباس يوعى من الحنين. بكتب القلب نحصد الأيام، والماضي صور تسكن بالخيال. يا كل الحب يا كل الغرام، خيالات العمر عم تشرق بالبال. بكتب القلب نحصد الأيام، والماضي صور تسكن بالخيال. يا كل الحب يا كل الغرام، خيالات العمر عم تشرق بالبال. الله ياخد هالبومة ما أبشعها. من وقت اللي فاتت لعندكن على البيت ما اجانا منها خبر بفرح. الله يرحمها، يرحمها وياخد اللي كان السبب بقهرها وبتعذيبها هي ومريضة، مريضة وما كان عندها حيل. هلأ صارت بدنيا الحق، الكلام عليها تقيل، بس ما كانت منيحة بحقنا. انت تروحي لعندها لحتى تعتني فيها، وهي توبخك كرمال وحدة فلاحة بس لأنها صارت مرت خيك. صارت تكبر لها براسها لحتى صدقت انه صارت ست البيت. ليش اصلا بعد معروف مين ست البيت؟ الله يسامحك يا عمي، الله يسامحك ويرحمك، لانه هلا نفسك طلبت الرحمة. رحت وطيت حالك وقبلت تكون تحت رحمة نسرين، وابنك صار شغيل عندها. هلا ما بقى في حدا نتحسر عليه. الله يرحم جميع الموتى ويرحمك يا مرت عمي. كنت ست ستات الضيعة. على كل حال ارتحتي، بس بوعدك إني رح أخذ لك بطارك وانتقم لك من اللقيطة نسرين ورجعها على الحصيرة، وترجع الأملاك كلها لبيت رشوان مثل ما كانت. اسمع وردة، وهي أحلى من الوردة، فهم وعلم وجمال، حبني كتير كتير. معقول تكون بعد ناطرتك لهلا؟ لهلا ولا بعد هلا، رح تضل ناطرة لأرجع. شو بيضمن لك؟ أنت شو بيضمن لك إنه بنت الأرض رح تكون ناطرتك؟ وعدتني وأكدت لي إنه رح نلتقى بعد الاستقلال. لما ضربت العسكر السنغالي طلبت مني وردة اترك البلد، وقالت لي ما ترجع الا لينقبل الانتداب وناخذ حريتنا، وقالت كمان رح ضل ناطرتك لترجع لي. اكيد الحديث عن حب. مين هي اللي رح تكون ناطرتك؟ حبيبة عمري، تأخرت علينا. نطرت لخفف زبونات شوي. شو اسمها حبيبة القلب؟ وردة. عاشت الأسامي. شكرا. نبيل ناطرته بنت الأرض، ونادر ناطرته وردة. يوم اللي برجع أنا وياك ما رح نلاقي حدا ناطرنا. ما عندك حبيبة؟ كان عندي وما عاد شفتها. بعدين عرفت انها تزوجت وهاجرت هي وزوجها على فنزويلا. حبيبتك تجوزت وهاجرت. حبيبتي هاجرت عزبة وانقطعت اخبارها. حتى لو تجوزت بتمنى اني اشوفها ولو مرة بس وحدة بحياتي، بس مرة وحدة. شو اسم حبيبتك؟ على اسم حبيبتك نسرين. لعوني لعوني يا سامعين الصوت، لعوني. ولا مرة سمعتك شو بتتمنى بعد الاستقلال. شو ممكن اتمنى بعد الاستقلال الا الخير؟ نبيل بده اياك تعمل مثله، تتجوز، تفتح بيت، تعمل عائلة انت ومرتك. صح، هيدا اللي بتمنى لك اياه. إذا بنت الأرض اللي مغروم فيها أنت عندها أخت، ليه ما بعمل عديلك؟ إن شاء الله يكون عندها أخت. كلنا حكينا عن مشاريعنا بعد الاستقلال. دورك. مشروع حب وزواج ما عندي. تجوزت وفشلت أنا وزواجي. لو بقيت بالبلد وما هاجرت كان وضعي اختلف كثير. عندي مشروع وحيد بعد الاستقلال، هو إني أشوف ابني. أنا لو كنت محلك وبعرف لوين هاجرت كنت بلحقها، يمكن لاقيها، يمكن. أنا ما بعرف لوين هاجرت، وين بدي فتش عليها؟ بالبرازيل، فنزويلا، استراليا، أرجنتين أو كندا وأمريكا، وين؟ حبيت قبل زواجك أو بعد الزواج؟ نسرين بنت يتيمة ربت عنا بالبيت، عشنا سوا أيام الطفولة وأيام الولدنة وأيام الشباب. أكيد بأيام الشباب حبيتوا بعض. تعلقنا ببعض من أيام الطفولة لأيام الشباب. بيني وبينها كان في أكثر من الحب وأكبر من الغرام. صافن وساكت، ليه ما عم تشاركنا بالحديث؟ ما عندي شيء أقوله. أنا قضيت أول شبابي هربان بالجبال والوديان والبراري، حتى أهل ضيعتي يمكن هلأ ما يعرفوني. أنا مثلك هربت وتعذبت وتشردت، بس بالآخر رح شوف نهاية سعيدة، الاستقلال وبنت الأرض. عم جيب سيرتها كتير، شو الظاهر مشتاق لها؟ كتير مشتاق لها، كتير. لو بتخف الدوريات شوي كنت بخاطر مرة تانية وبروح بشوفها. أنا قبلك خاطرت بهالمنطقة وانصبت، ولقيت مين يحميني ويداويني. أنا ما بنصحك ترجع لهونيك، مش كل مرة بتسلم الجرة. مين ساعدك؟ ست كبيرة من برات الضيعة ساعدتني وجابت لي حكيم. الله كريم، أنا كمان لقيت مين يساعدني. هربت من الدورية ودقيت باب يوسف اللي خباني عنده وجاب لي حكيم. بيته بالضيعة؟ بيته بالضيعة. اسمه يوسف؟ يوسف. شو اسم عائلته؟ ما بعرف، هو من شبابنا الوطنيين، مرته كمان وطنية اسمها جميلة. كانوا يساعدوا بنت الأرض ويراقبوا الطرقات مع وسام ومرته هند. بهالطريقة كنا نستلم التمويل. ما في أكثر من هالأسماء بالضيعة. بتعرف شي اسم عائلة لحدا منهم؟ ما لازم نسأل ولا نعرف أسماء العيال. صار لك سنين غايب على الضيعة، يمكن ما تعرف حدا، حتى ابنك يمكن ما تعرفه. شو ناويين تاكلوا؟ عنده 3 أصناف ما عنده غيره، حمص بطحينة وفول مدمس وفتة حمص صيني. اطلبوا اللي بدكم إياه، أنا عزمكم. وينك يا معلم؟ حدا يتفضل لعنا. لعوني لعوني، ما في حدا بهالأرض. يا سامعين الصوت، لعوني. سناء، يا سناء، مازن، سناء، الباب مفتوح وبعد شوي رح تغيب الشمس، بتركه مفتوح؟ لا ما لازم اتركه مفتوح. سناء، الله يرحمها. المعاملات بكره كلها بتكون جاهزة. عندكم شي توصيات تاني؟ ما عنا الا الرحمة عليها. أكثر شي بهم وسام شهادة الوفاة. رح يسكروا المعمل بكره؟ وسام لازم يكون هون بالبيت اليوم وبكره. يا ريت بتسأل نسرين إذا بدها تفتح أو تسكر. حدا خبرها عن وفاة المرحومة؟ المرحومة توفت على كتف نسرين. نسرين تأثرت وظهرت فورا من البيت. الحكيم خاف عليها ولحقها. هلا عندي شوية شغل، عشية بزورها وبسألها إذا بدها تسكر المعمل. شكرا مختار. مازن، سناء، وينكن؟ نسرين، سناء، مازن، معقولة ما في حدا بهالبيت؟ مازن، نسرين، نسرين، ما في حدا بهالبيت؟ ولا حدا؟ أنت شو بعمل هون؟ رايحين على موقف البوسطة، شو بدنا نكون عم نعمل؟ مش أنت بشتغل عند هذا نسرين؟ أنت ليش ما بيجاوب؟ أنت بخاف ما بيجاوب؟ ليش بدي خاف؟ بس نحن كنا معتبرين حالنا صرنا أهلا لنسرين، بس الظاهر معك حق، نحن كنا عم نشتغل عند نسرين. أنت بيقول كنا نشتغل؟ هلأ بطل اشتغل عند نسرين؟ هيك شي. أنت وين بيروح هلأ؟ عنا قرايب رايحين لعنده. شو في بحقائب؟ جيبنا واغراضنا الشخصية، شو بده يكون فيه؟ ليش أنا ما بيصدق أنت؟ بفكر أنت كذاب. هذا حقائب في سلاح عشان مشاغبين. نسرين أغسل حقائب مع أنتم عشان أنتم عجوز. نسرين بفكر أنه ضابط ما بيفتش عجوز. خيالك كتير واسع حضرة الضابط. على كل حال هودي الشنط قدامك، فيك تفتشن إذا بتحب. إذا بدك تفتش بترجيك إنك تستعجل، لأنه البوسطة صارت واصلة، لنلحق نضب الأغراض بالشنط، لأنه هذا شوفير البوسطة نرفوز ما بيحب ينطر حدا. Fouillez les valises. شو رأيك نرجع على الضيعة؟ ليه؟ زهقت مني؟ من يوم اللي كنا أولاد عايشين سوا وبدون زهق. هيدي كلمة اسحبيها. وشو بحط محلها؟ حطي محلها بحبك، ناوي أعيش العمر كله إلك، معك وحدك. هيدا أملي وهيدي أمنيتي، الله يحميك كل العمر ويخلي لي إياك. نفس الكلام مني إلك. وين بدي سهرك اليوم؟ بعد معنا مصاري؟ محلهم يخلصوا. عطيتني نسرين 3 ليرات ذهب. وين ما بدك سهرني، وإذا بدك نرجع على الضيعة بنرجع. بنقعد كم يوم بعد ومنفكر بالموضوع. شو بتقول أنا موافقة، وشو بتعمل أنا معك. ليه ما في حدا بالبيت؟ وين بدهم يكونوا؟ الدنيا صارت ليل وبعدهم برا. تفضلي. ليش عم تلبس؟ لوين رايح؟ عازم الشباب على أكلة حلو. عزمهم بالليل؟ وليه لا؟ رح تكون سهرة كتير حلوة. أخذت ساعتين بالنهار فرصة، ما شبعت من أصحابك؟ الأصحاب ما بيشبع منهم. عاداتك وتصرفاتك كتير بشعة. أولاً ما عندك قيمة للمال وبتعزم أصحابك على حسابك. ثانياً ساعة اللي بدك بتعطل الشغل ساعتين، ويمكن بالمستقبل تصير تعطل أكثر. ثالثاً ظهراتك بالليل ما بتعجبني، يعني إذا صار وتزوجنا حياتي معك رح تكون كتير صعبة. صعبة وبس؟ إذا صار وتزوجنا حياتك رح تكون كتير صعبة، عذاب بعذاب وجحيم بجحيم، يمكن تذوقي المر حتى يحلى. على كل حال أنا بعدني عم بدرس الموضوع، يمكن ما تكون فتى أحلام صابرة، يمكن. أنت الصابرة يا صابرة، أنا اللي صابر. الدنيا عتمت، ما حدا سمعني، يمكن ابقى الليل كله لوحدي بهالعتمة. ياهو ياهو، مسيناكم بالخير. الله بعتك يا مختار، قاعدة بهالبيت لوحدي وخايفة، ما في حدا، ما في حدا أبداً. هدي أعصابك وروقي واحكيني على مهلك، شو قصدك ما في حدا؟ الكل منهم موجودين، ما في حدا بهالبيت، لا نسرين ولا مازن ولا سناء. ليه منهم بالبيت؟ وين بدهم يكونوا؟ فكرت كثير بهالموضوع، ما كنت أعرف، أول مرة بيتركوا البيت كلهم سوا. لما توفت سهام نسرين كانت عندها. سهام توفت؟ كيف؟ أي متى؟ شو صار لها؟ فكرت معك خبر، العمر إلك. الله يرحمها، ما شفت نسرين حتى يكون معي خبر. شو عم تسمعوا يا شباب عن اخبار البلد؟ بعدنا بارضنا، اجتماعات ومظاهرات. رح اعطيكم اهم واخر خبر سمعته من الراديو. اذا هالقد مهم شو بعدك ناطر؟ ناطر لحتى تسكتوا وتسمعوا. سكوت يا شباب، تفضل. في كاميونات برقت بشوارع البسطة ونزلت على الارض كمية كبيرة من الصناديق وراحت بسرعة. شو فيها الصناديق؟ يعني شو بده يكون فيها؟ اكيد سلاح. هيك بيقول الراديو. قربنا نرجع يا شباب، صدقوني قربنا نرجع على البلد. الله يسمع منك. هي متى برأيك؟ لما بتندلع الثورة كلنا رح نعرف فيها، بإذن الله رح نرجع ونشارك بالتحرير. إن شاء الله اليوم قبل بكرة، أنا كثير مستعجل. على شو مستعجل؟ على الزواج من نسرين أو على التحرير؟ ما عجبني سؤالك أبدا. مستعجل على التحرير لأنه بدي أعيش حر، ومستعجل بدي أشوف نسرين الوطنية الحرة، ما هممني إلا هي، لا أراضيها ولا أموالها ولا أملاكها. ما بدها هالزعل كله، نادر عم يمزح معك. بموضوع نسرين ما بدي حدا يمزح معي، خليه يمزح معك أنت بموضوع نسرين اللي باعتك وهجرتك بلا ما تسأل عنك. اسمعني يا نبيل، هذا الحديث منه حديث أصحاب وأصدقاء وأخوة وطنيين. صح، إذا مشتاق لنسرين عصبيتك معنا ما بتنفعك بشي. ما تؤاخذوني، فعلا ما تؤاخذوني، بعتذر من كل قلبي، بعتذر. شوقتني احضر عرسك، بلا هالاعتذار، نحن اخوة، ما هيك؟ اهلا اهلا يا مختار، تفضل اقعد. مش رح اقعد حكي، عندي سؤال واحد وبدي امشي على طول. خير يا مختار، شو في؟ اولا بعتذر على الازعاج. ما في لزوم ابدا للاعتذار، بيت الحكيم مفتوح ليل نهار. وسام قال المرحومة توفت على كتف نسرين، ظهرت زعلانة وانت لحقتها. هذا الكلام صحيح. لهلا ما رجعت. كانت كتير زعلانة وقالت انه بدها تروح على البيت. مازن وسناء مش موجودين وهي كمان. يمكن مازن وسناء عم بنبشوا عليها. انطرنا لحظة، لازم يكون معنا ضوء. اللي صار؟ نعم. انت منك معي، وين سارحة؟ كنت عم فكر بأمي وبيي، إذا رجعنا على الضيعة شو رح يكون موقفهم مني ومنك؟ بالنسبة إلك ولأهلك نسرين طمنتني، ما رح يكون في مشاكل إن شاء الله. بالنسبة إلك وللماما ما قدرت تطمني أبداً. شو رح تعمل؟ ولا شي، رح بوس إيدها وقلها دعي لي بالتوفيق. الناس اللي بيعرفوها منيح ما شافوها اليوم، بس الغريب انه في حدا من الاهالي شاف مازن وسناء طالعين على البوسطة. ما لهم بالعادة يغيبوا عن البيت سوا. سناء عندها اخت بتزورها من وقت لوقت. مازن كمان بيروح زيارة، بس ولا مرة بيتركوا نسرين لحالها. في رانيا بالبيت، يمكن اعتمدوا عليها. المهم عرفنا انهم طلعوا بالبوسطة. نسرين وين؟ رح البس وفتش عليها. وانا رايحة معك. وين رح تفتشوا عليها؟ بالضيعة كلها، رح نفتش كل الطرقات وكل الزواريب وبنسأل إذا حدا شافها. تعملوا منيح، فوتوا البسوا. حقني يوسف. أنا وياك وين لازم نفتش برأيك؟ نسرين ودعتني وقالت رايحة على البيت. أنا برأيي نفتش بكل المسالك والطرقات اللي بتودي على البيت. مسالك كلها بين شجر. ايه بنفتشها كلها. نسرين! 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 ليه وقفت؟ صوت ديب سمعته. هيدا صوت ديب تاني عم يردوا على بعضهم. شاء الله ما تكون نسرين بهالأرض. نسرين بنت حقل، قلبها قوي مثل قلب الفلاحين. ينخاف يكونوا فريق دياب، إذا كانوا كتار بيهاجموا إنسان. معك حق، إن شاء الله ما تكون بهالأرض. شو يا حياتي؟ ما حدا شافها ولا حتى لمحها. والعمل؟ ما بعرف، معقول يكون حدا خطفها؟ شو هالحكي هذا يا جميلة؟ طيب وين معقول تكون راحت؟ ما بعرف، خايف ما تكون راحت صوب الغابة وصاير معها شي. بس الحكيم خبرنا، قالت له انها راجعة على البيت. مختار قال انه رانيا وصلت على البيت من اي ساعة وما لقيت نسرين. معقول يكون الضابط حجزها؟ ضابط؟ ليش؟ ليش شو بحاجة لحجة؟ بس مش معقول ما حدا يعرف او يشوف شي. أنا بطل عندي إجرين أبرم. بتعرفي شو؟ خلينا نروح على بيت نسرين ونشوف، بركي المختار والحكيم لقوها وسبقونا. يلا. عم يوصلكم شي أخبار عن أليسار؟ لا، ما وصلنا منها أي خبر. هالبنت بدون عاطفة مثل ابني. بدي أعرف قد إيه رح يضاينوا مع بعضهم. أمك متوفاية وهذا الكلام مش وقته الليلة. بتكون مرضت بسببهم وبسبب حركاتهم البلا طعمة. الماما قبل ما تتوفى كانت كتير سعيدة ومبسوطة وفرحانة لأنهم تزوجوا. نسرين! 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 ليه رصاصة بالليل؟ مين هذا القواص؟ ايدك فوق! ايدك فوق! دورية للعساكر، ارفع ايديك مختار. أنا المختار، مختار الضيعة مع الحكيم باسم. هيدا العسكري الفرنسي، إن شاء الله ما يكونوا شافوا حدا من الشباب. دياب بتعوي ودياب بتقوص. الله يمضي هالليلة على خير. منيح اللي جينا. رانيا قاعدة لوحدها وخايفة. وينها؟ عم تعمل شاي بالمطبخ. عرفت انه المختار والحكيم خبرونا كل شيء وراح يفتشوا عليها؟ عرفت، خبرتها كمان انه نحن عم نفتش وما حدا بيعرف شيء عن نسرين. سألتيها عن مازن وسناء؟ كمان لهلا ما رجعوا على البيت. شافوهم طالعين بالبوسطة، أكيد تركوا الضيعة. ما في بالعادة يتركوا البيت كلهم سوا. رانيا كتير خيفانة، لازم نضل معها هالليلة. ما رح نتركها قبل ما يرجع الحكيم والمختار. انت يا عسكري، يا عسكري، يا عسكري. خلاص مختار، انت بيصرخ؟ ما لازم بيصرخ. قلت لك فيق الضابط، ليه لهلا ما فيقته؟ هذا ما شغل انا، دور بينام، انا ما بفيق. اللي كمشنا وجابنا لهون واحد بلا راس، بلا دماغ، ما بيفكر. وينه؟ مشي مع عساكر، راح دورية. روح شوف مين بفيق الضابط، احسن ما انقر راسكم بالدق على الباب والصريخ كل الليل. روح، روح نام. انا المختار ولا؟ روح فيق الضابط. اوام. روح، روح نام. لا تدق ولا تعذب حالك، من ورا غباوة هالدورية رح نبقى هون للصبح. يوسف، يوسف، شو في جميلة حتى راكدي وراي هيك؟ رانيا صار لها شيء؟ لا، ما حدا بشي، ورانيا ما عرفت اني لحقتك. لكن شو في؟ شو صار؟ ما في شيء، بس ما تروح. يا حياتي شو صار لك فجأة؟ ما هلأ شرحت لك انه بالي مشغول على المختار وعلى الحكيم. من وقت اللي افترقنا لننبش عن نسرين ما عدنا عرفنا عنهم شيء، ورح يطلع الضوء. بالقليلة هن اثنين رجال، أول على آخر رح يجوا ويطمنونا. كان لازم يكونوا سربوا من زمان. ما زالك عارف كيف عم تتركنا اثنين نسوان لحالنا وتروح انت كمان؟ بدي اعرف اذا لاقوا نسرين واذا بها شيء. لو لقوها كانوا جابوها. بعدين نسيت انه طلع قواص؟ شو بعرفنا على مين كانوا عم بقوصوا؟ لا ما نسيت، وهذا اللي شغل لي بالي زيادة. لكن اقعد حضنا والصباح رباح. افترضي حدا منهم منصاب. إذا قوصوا على المختار مش رح يرحموك إلك. شو عم تحكي يا عم؟ مثل ما سامع، رجع اقعد معنا قبل ما تشترق رانيا على غيابنا. اسمعي شوي. ما بدي اسمع، أنا أصلاً مش عارفة شو بدي أحكي مع رانيا أو كيف بدي هديها. ليش أنا بعرف؟ وجودك معنا بضله يهون علينا شوي، لكنوا رجعوا طمنونا. طيب، أمري لله. أنا بعيني شفت العسكر بهالليل كامشين المختار والحكيم، يا عيب الشوم عليهم. أنا كمان شفتهم وقلت هلا بيتركون، وبعد شوي بيتركون، طلع النهار وما كانوا يتركون. بدنا المختار والحكيم، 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 بدنا المختار والحكيم. شفتيه؟ إيه. لك ديه ديه ديه. أبو مسعود، أبو مسعود، أبو مسعود، تعال عندي، قرب لعندي، أنا نسرين. ديه. ليش على الأرض يا نسرين؟ صار لي من امبارح على الأرض، موجوعة ومش قادرة أمشي، وقعت وبقيت سهرانة كل الليل مع الواوية. سلامتك سلامتك يا نسرين، لا تخافي، هلا بشيلك على ظهر الدابة وباخذك على المستوصف. كون ممنونة يا أبو مسعود، أعطيني إيدك ساعدني. قول يا رب وشد الهمة. آي آي، الوجع مش محمول يا أبو مسعود. شوية صبر لحتى طلعك على ظهر الدابة. يلا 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 يا بنتي، جربي جربي بعد جربي. آي. مش قادرة أتحمل الوجع يا أبو مسعود، اتركني هون، روح على المستوصف وقلهم يجوا يساعدوني. بدنا المختار والحكيم، بدنا المختار والحكيم، بدنا المختار والحكيم، بدنا المختار والحكيم، بدنا المختار والحكيم. في اعتذار عشان مختار، في اعتذار عشان دكتور، لكن هذا دورية يشوف شواذ بكمش. هلا نحن صرنا شواذ يا حضرة الضابط؟ شواذ غلط يكمش، انت وهو بهذا ليل ما لازم يكون بهذا مكان. ما صدقنا كيف خلصنا من الناس اللي كانوا قبلكم، ما تغير علينا شيء. ممنوع تكونوا هون، ممنوع تكونوا هونيك، والأرض أرضنا والبلد بلدنا. مش الحال يا مختار، خلينا نمشي، بالي مشغول على مصر. مرة تانية في واحد بيضيع بيروح مع عسكر بالليل بفتش. صار فينا نمشي ولا بعد؟ امشي، خلي هاد الناس يسكت. تفضل يا مختار. طالع على بالي سمعه كلمتين قبل ما امشي. ايش بده مختار؟ ولا شيء، المختار بده يمشي. يلا مختار خلينا نخلص من الوقت. نعيم، نعيم، شو القصة؟ يا صديق معنا كمشين المختار والحكيم من امبارح بالليل. المختار والحكيم بينكمشوا ولك دفوع هالايام. صحيح اللي اختشوا ماتوا. انا كنت رايح عند الحكيم على المستوصف. بدنا المختار، بدنا الحكيم، بدنا المختار، بدنا الحكيم. الحمد لله على السلامة. طلعوه طلعوه طلعوه. الحمد لله على السلامة، الحمد لله على السلامة يا مختار، الحمد لله على السلامة يا حكيم، الحمد لله على السلامة. شكرا، الله يخليك، الله يخليك يا مختار، الله يخليك يا حكيم. كلكم ذوق، كلكم ذوق. تشكر يا معروف حبيب القلب. إذا كلمتين حكيم قدم لهم. شو هالصدفة؟ كنت رايح لعندك على المستوصف يا حكيم، وفرت علي المشوار. بتعرف أرض السيران؟ ايه بعرفها، عندي مشوار ضروري، قول شو بدك بدي امشي. هذا المشوار ضروري بدك تلغيه. أبو مسعود بعتني لأقول لك إنه نسرين وقعت بالأرض من امبارح ومش قادرة تمشي. هذا هو مشوار الضروري. وين بأرض السيران؟ على يمين الخروبة، 100 ذراع بتلاقيها. رزق الله على أيام زمان، كنت مثل الحكيم عصفور وطاير. نسرين! نسرين! باسم! باسم! نسرين! سمعتي سمعتي! الحق الصوت! 1 2 3 4 5 6 7 8. باسم! باسم! سلامتك نسرين، سلامتك. الوجع كتير قوي عند الكاحل، مش قادرة امشي. سلامتك، الوجع بزول، المهم انت بخير. كنت خايف، خايف كتير عليك ومشغول بالي. اشتقنا لكم، وين هالغيبة؟ عم نفتش على شغل. عم نفتش وزهقنا من التفتيش. صاحب معمل بيقول لك رجع اسألني بعد 3 اشهر، مطاعم قهوة كلهم بيقولوا لك ما في. حتى بسوق الخضرة ما لقينا شغل، مع انه انا وياه متعلمين وقادرين نوقف على القبان. ما كنتوا تشتغلوا ابدا؟ اشتغلنا 20 شغلة، اخر مرة اشتغلنا على التالي عند الفرقة الاسترالية اللي كلفوها تحمي عكا. على التالي؟ شو كنتوا تعتلوا؟ كنا نعبي اكياس رمل ونعتلهم. مستعدين نشتغل اي شيء، المهم ما نطفر من المصاري. وهلا كيف الوضع؟ اطمن، معنا معيشة 4 اشهر. ان شاء الله قريبا بتلاقوا شغل. سيداتي وسادتي، اليكم هذا النبأ الذي وصلنا الآن من لبنان. بعد المفاوضات التي جرت في عكا بالشأن اللبناني يوم 12 من تموز لهذه السنة سنة 1941، أعلن الجنرال كاترو في 26 من تشرين الأول ومن هذه السنة سنة 1941 الموافقة وللمرة الثانية على استقلال لبنان، وجرى تبادل الرسائل بينه وبين الرئيس ألفريد نقاش لتحقيق هذا الاستقلال. يا رب يا رب يعيش بلدي وأهل بلدي وزعماء بلدي، يعيش لبنان سيد حر مستقل. بحلف لك يا وراق ما انده كلمة، يا قلبي نسيتك عدرفة شباك، ولهاك المشتاق رح ودي نسمي دمعاتي سقيتك وبسافر بلاك. بكتب القلب منحصد الأيام، والماضي صور تسكن بالخيال. يا كل الحب يا كل الغرام، خيالات العمر عم تشرق بالبال. بكتب القلب منحصد الأيام، والماضي صور تسكن بالخيال. يا كل الحب يا كل الغرام.